السلام عليكم البنات، كي عشيتو؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نبداو بسم الله ونصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبداو الفيديو تاعنا الشيرات. اليوم بغيت نخرجكم معايا. اليوم خرجنا ارض ربي كيما قال لك gratuit. هيا دينا وجدنا صوالحنا، طيبنا شوية قهوة شوية لاتاي، هيا وجدنا هكا شوية تاع كاطو وجدنا وقلنا نروحو. شوفوا يا الشيرات، واحد البلاصة ما تامنوش ريساكم، شابه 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 بزاف. هذاك الزرع ولا مانيش عارف كيسموه سبول، هذيك توصل لك حتى النص تاع قريب لكتافك. شوفي ما تامنيش راسك، واحد المنظر شباب شباب بزاف. نقسم لكم بالله يا الشيرات، لا تنساو الدنيا وما فيها، تنساو كل كوزينات، تنساو الدار، تنساو كل شيء. واحد الجماعة ما شاء الله، واحد الجماعة الشيرات ما شاء الله. هيا جمعنا، حطينا صبالحنا، ستفنا هكا الاخر وقعدنا نصوروا. هيا وثاني فاميليا تاعنا هادي عندهم بنتهم، جاو باش يديروها l'anniversaire. هيا درناها هنايا في الارض ربي هادي. جمعنا في الحق، حطينا الكاطو تاعها، حطت الصوالحها وقعدوا يلاخروا. شنو نقولها، ان شاء الله كل عام وهي بخير، ان شاء الله عقوبه 100 سنة ان شاء الله يا رب العالمين، ان شاء الله يا ربي. هيا وشوفوا الشيله داروا واحد الصوالح شابين هكا تصوروا بيهم، وقعدنا ندوروا وتصورنا، قعدنا نتحاكى وتشايخنا، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. هيا الشيلات كيما قلت لكم قعدنا نصوروا وجمعنا كلينا كلشي. من بعد قالوا شا تقولوا لو كان غدوه نعاودوا نولوا نديروا البركوكس ونجيبوه هنايا وناكلوه. هيا تشاورنا كاع قلنا ça y est ما كاش مشكل. الغدوه ان شاء الله الشيرات، اليوم نحط لكم هذا الفيديو اليوم، وغدوه ان شاء الله باذن الله نديروا البركوكس وندوا لهاد البلاصة اللي روحنا لها نصور لكم الشيرات. زعما ما شاء الله ما شاء الله، ما عندي ما نقول. اللي راهي قاعدة واللي عندها شي وليدات profiter تخرجهم، ça y est اصلا الدخلة جات. هذه هي الشيرات، الدخلة جات وكل شيء، الله ينجحهم ان شاء الله يا رب العالمين. وانا قعدوا يلعبوا، لقينا واحد المراة سارحه، لقيناها سارحه عندها النعاج، عندها دايرة الدجاج، دايرة واحد الربيع هكا الدجاج الخرفان تاعها طالقتهم هكذا ياكلوا برا. والله محلاها ما العيشة تاع الريف، نقسم لكم بالله الشيرات ما شاء الله تنساي كل شيء. هيا كما قلت لكم الشيرات جمعنا حنا وهذه حبيبتنا، زعما فاميليتنا وحبيبتنا، جمعنا قصرنا تشايخنا نحكوا ما شاء الله. هيا حتى قريب المغرب، ما باقيش بزاف على المغرب، طلعنا روحنا لديارنا. هيا هذه هي الشيرات كما قلت لكم. هنا شوفي راني مصورت لكم كاع المرة هذه كي قعدنا نقلعوا في الورد، قلعنا شوية ورد هذاك لقينا البابونج، هيا قلعنا هكذا شوية. المهم هنا كانت تقريبا هكا تكون كانت 6:30 ولا. هيا طلعنا للدار، قلنا هذيك هي باش نكملوا مع اللي قلت لكم كي تفاهمنا باللي غادي نروحوا هذيك غدوه من داك نديروا بركوكس ونروحوا. هيا قلنا نطلعوا شوية بكري باش نوجدوا تانيك صوالحنا تاع غدوه، نوضوا الصباح نرموا دوك البركوكس، نوجدوه، نديروا قهوتنا، نديروا كاطونا ولا مسمن حاجة هكا. وحده كيما قلت لك الشيرات كل وحده تجيب حاجة، كل وحده واش دارت قهوة، المهم متفاهمين كل وحده اش دارت. هيا قلنا نروحوا زعما هكا غدوه ان شاء الله نديروا البركوكس تاعنا ونروحوا. والشيرات قبل ما نجوا للغابه هنا كنت خرجت رحت انا وبنت اختي، كان خاصنا صوالح تاع cosmétique، روحنا شرينا قبل ما نجوا هنايا شرينا. هيا من بعد جينا هنايا دوك نوري لكم المشتريات اللي شريتهم. مازال كاين تانيك مشتريات واحد اخرين، غدوه ولا غير غدوه تانيك نحط لكم الفيديو نوري لكم شا شريت. حاجة بسيطة كما قال لك، حاجة على حسابي. كان خاصني واحد الصوالح لل chambre تاعي، هيا بقى لي دروك غير rideau وبقى لي des centimes على ال tapis تانيك مازال ما نشريهم. نهار اللي نشريهم تانيك الشيرات نوريهم لكم. هذه هي الشيرات، شوفوا الشيرات دوك النعيجات، الله الله ما شاء الله، والله لا شابه قاعدة شابه هذيك النعيجات هكا. بغيت نصور لكم واحد الكوشة تاع العرب هكا عندها في الدار، قالت لي كي طاحت النو راحت لي هذيك الكوشة شغل تهدمت لها. هذه هي. وانا الشيرات كنا عندنا وحدين فاميليا جايين من العمرة، هيا درنا لهم تاني كينا المسمنه، وجدت لها هكا الاختي كانت رايحة وجدنا مسمن كانت هي لهم. ان شاء الله نقول لهم العقوبة للحجة ان شاء الله يا رب العالمين، وكاع اللي راه متمنيها ان شاء الله يا ربي تكملها له يا رب العالمين. العقوبة لينا حنا تاني الشيرات ان شاء الله يا ربي. وهذه هي الشيرات هنا راهي طيب، وجدت لها ال plat تاعها، زدنا درنا لينا شوية، خلينا قلت لها باش ندوها غدوه من داك معانا للغابه. سمحوا لي الشيرات. هذه هي. هي هنايا كانت رايحة داته. هيا قعدنا حنا نكملوا في صوالحنا، طيبنا تاني كلاتاي هذه مع الليل، طيبنا تاني كلاتاي تاعنا. هيا درنا قصره هكا ما بيناتنا حنا واختي وبناتها، كسرنا. هيا من بعديها كي كملنا فانيك كي كسرنا الاخر ماعين رفدناهم، غسلنا ماعيننا. هيا وقعدنا قلت لها جيبي شوفي ديك الصوالح نوريهم لحباباتي. هادو شريناهم لولد اختي. هيا وهادو تاوعي كانوا خاصني هاد الصوالح، هيا شريتهم. هذا l'après-shampoing كان شوية ما كانش، كان قليل تاع Dove، عندنا غير الشامبو وال après ما كانش. هيا شريناه لقينا جبنا زوج. شرينا هاد الفازلين تانيك شابه، هادي تاع ولد اختي شريناها له. المهم هكا اللي كانوا خاصين هاد الماسك هادو كاع كانوا خاصين. هذا واقيلا يدير نقول لك 70 ولا 80، والله ماني عاقلة الشيرات، والله ما عقلت على les prix. هيا وكملنا. هذه هي الشيات، نقول لكم تهلاو في رواحكم وان شاء الله نكون خفيفة عليكم. هيا ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي باذن الله، مع البركوكس، مع الخلا والبركوكس. هذه هي الشيرات. المهم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش الشيرات ب j'aime و commentaire شباب واشتراك في القناة. هذه هي، وتبقاو على خير.